ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شدادي هي مرات الناظر. السلام عليكم. سلام. في الكاميرا ديالك. السلام عليكم. فين خصك تصيفط عليا؟ ضغطي على التصويره ديالك وكليكي على الكاميرا، غتلقايها مضروبة بالشرطة وفتحيها. اوكي. ضغطي على كمارتك. ضغط. ايوا غتلقاي واحد الكاميرا مضروبة بشرطه. اوكي. هاكو ها انت بنتي. السلام عليكم السي الفقيه. سلام، انت بخير؟ واش باغا تزوجي ولا باغا تضحكي؟ لا، ما نتزوج، راه حشمتيني. لا، انا كنحشم، كتجيني الضحكة. شنو هاد الزمر هذا تا؟ اختي، واش باغا تزوجي ولا باغا تفلاي؟ اه، باغا نتزوج ولا لاش طالعه. اسماك الله. سناء. قلبوا على شي ورقة خاوية ديالك. السيلو سالا، نشوفوا السيلو اخر. ها هو، غنحلو على قبلك جديد. الله حفظك. ها هو هذا سالا للحبر، ها جبنا واحد اخر جديد. ياك. اسماك الله بنتي. سناء، سناء. سناء، سناء، شحال في عمرك؟ 40 عام. ها؟ 40. والله حتى 40 عام. حلفي بالله. اقسم بالله. فين كنتي؟ علاش؟ كنتي في congélateur ولا؟ تقلبي لا. هادشي علاش قال لك راه الانسان كيضحك كيبقى صغير. شكرا، شكرا. هنا غتضحك لا اله الا الله. 40 عام، والله الا ظلم في حقك هاد 40 عام، بالله الا ظلم في حقك. لا، راه مطلقه. ما شاء الله، زعما تبارك الله عليك. الانسان يكون قلبه زوين ويكون ضحوكي ويبغي الخير للناس. اما هذوك اللي غير مشادين في قلبهم غيطردقوا، راه مسخ طويل راه غتشيبوا بكري. سنة 40 عام، في الساكنة؟ طاليان. طاليان. عندك الوراق ديال الطالي ولا الجنسية؟ جنسية. زايدة هنا؟ لا. لهيه؟ مغرب، في المغرب، محمدية. انت بنت المحمدية؟ العالية. صابليت. صابليت، مانيسمان، ميموزا. محمدية. و سنة 40 عام، طاليان، الجنسية المحمدية. اش كديري في حياتك؟ كنخدم hostess في ال touriste، في يعني guida turistica، اش كتقولوا يعني. بلاتي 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 بلاتي، الله يرحم لك والدي. شتي ها اللي ما كنبغيش. ها ما كنكذبش، ما كنكذبش، ما كنكذبش والله. ها اللي ما كنبغيش. ما كنكذبش والله. حيدي الفلتر. والله ما دايرة شي فلتر انايا. ها حيدي عليا الحرام القاصر. ها انا ما دايرهش فلتر، شوف. حيدي عليا داك الحرام. ها شوف، دايرة فلتر، ها ما دايرهش فلتر، ها. انا فليس منا. وشوف، ها انا ما دايرهش فلتر، شوف بان ليك فلتر، ها. لا صافي. تنهز التليفون كاع تشوفني في الضو، في الظلام. في الضو. ها بان لك فلتر. سيري ليك، عايز لي حجار كيشدوك ليه، سير ليه. والله ما دايرة فلتر، اقسم بالله. صافي. لا ما دايرش الفلتر، صافي. نتوما مالكم حسدتوه السيدة، مالكم؟ صافي السيدة رزقها الله، الطبيعة ديالها هي هكاك، خلقها الله مفلتريه، الله يسهل عليها. حتى نتايا خدم على راسك، هادشي اللي كاين. خدم على قلبك، خدم على اخلاقك، خدم على هذا باش ربي يزيدك. صافي، هادشي اللي كاين. سناء 40 عام، ساكنة في الطاليان، عندها الجنسية بنت المحمديه. اش كدير في الحياه؟ Hôtesse في touriste. معناها؟ كنخدم مع les bus touristiques وهذوك l'accoglienza ديال البوس مع دوك شرح لي بالعربيه. دوك تخرب. الباطوات الكبار. اعطيني جملة مختصره بالعربيه، ماشي كل اللي قلتي ما فهمتوش. Alors بالعربية كنقولوا لها مضيفه. اه، مضيفه ديالاش؟ ديال les bus touristiques ومع هذوك les bateaux، ال bateau ديال ال touristes اللي كيجيو ديال حول العالم. كنديروا الاستقبال، يعني انا مضيفه وكنترجم العباد الله هذوك، كندورهم في المدينة فين ساكنة انا. اه، touriste. Touriste. يعني انت كديري كدوري الناس توريهم. Si، ولكن خدامه مع الشركة ديال ال touristes. اه، هكاك فهمت شويه، فهمت، ما فهمتش بزاف ولكن المهم. هذوك les bus touristiques ديال City Sighting، كتعرفهم؟ لا لا، ما نعرفهمش. صافي، المهم ماشي مشكل. المهم touriste وخدام في داك الشيء touriste، الله يسهل عليك يا سناء. نعم. دابا نهضر معاك نيشان، ما تخلينيش اختي، الله يجازيك بخير، نختم معاك هادي. لا لا. يعني غتجاوبيني بالصراحه، بلا كذوب، بلا نفاق، بلا ما تزيدي ليا، بلا ما تنقصي عليا في الهضره. لا. الله يرحم لك الوالدين. لا والله ما نكذبش. الا كنتي كديري شي شيشة بالتفاح والنعناع ولا بالعرقسوس لا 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 لا. ولا كديريها بالضوء ولا لا. كديري فهمتيني، الدقة non. ولا كديري ما داك الشيشة نقدرش. اسم، ولا كديري داك الشيشة ديال الضوء، حيت كاين اللي كدير الشيشة ديال الجمر وكاين اللي كدير الشيشة ديال الضوء، وهذيك اللي لا. كدير الشيشة ديال الضوء كتقول لك انا كنشرب يانسون. لا لا والله، لا لا والله ما انت كان كتشرب- ما عنديش مع داك الشيء. انت كتشربي اليانسون وتا انا غنشرب اليانسون. ها. شتي؟ صحتك. اليانسون ها. صح، اليانسون، والله الا اليانسون. هاو. والله الا، سبحان الله، شوف صح. حيت انا كي هذا مزيان الاحبال الصوتيه، تخيل. لا لا، مزيان. كيقولوا اليانسون هو النافع بالدارجة هو. نافع نافع، وهذاك الاخر سميتو حبه حلاوه. اه، دابا خلينا شاولينا في شوميشه، دابا ما بقيناش دابا الفقيه. دابا شوف، قلت لك دابا حيت كاين اللي كتشيش داك الشيشة ديال الضوء وكتعتبر راسها ما كتشيش، كتقول لك لا لا. انا لا. فهمتي، كتقول لك انا ما كتشيش ديال الجمر، اذا انا لا اشيش، اذا انا اشيش. لا. لا لا. هو راه للدخان، لا. كاين الشيشة. للدخان. اذا انت عندك تكوني كدير حتى ديال انا لا، وكنشرط حتى انا ما نبغيش الراجل اللي كيدخن. لو انا كنشرط، انا اصلا ما ورب كنحملش ريحه العالمين، خلينا الدخان. نكمل، الله يرحم الوالدين. قلت لك كاين دابا انت عندك تكوني كتشيشي ديال الضوء وغتجاوبيني بانك ما كتشيشيش. لا، والو والو. لا شراب، لا ويسكي، لا؟ لا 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 لا، لا والو، الحمد. لا مصيبة كحلة، لا لا، اش كيقولوا، لا لا ماحيه، لا حتى حاجه. لا لا، الحمد لله، والو والو، الحمد لله. الحمد لله، يعني ما zéro. نبغيش الراجل اللي كمي. ها؟ ما نبغيش الراجل اللي كمي. انت دابا فمك عمرك درتي فيه شي حاجة خايبه؟ لا، الحمد لله. نقيدو zéro بليه؟ Zéro بليه، zéro. هي نقيدوها. وقولي لي كي دايرة مع الصلاة شويه؟ كتصلي شويه، ما كتصليش؟ كتصلي وتقطعي بحال عباد الله؟ هذه بحال عباد الله، اي الا من رحم الله، هي فئة قليله المرحومه، الله يهدينا. واخا، قولي لي يا سناء، سناء 40 عام، ساكنة في الطاليان، جنسية ايطاليه، من بنت المحمديه، ما عندها حتى شي بليه وكتصلي بحالها بحال عباد الله، مرة تصلي ومرة ما تصليش، الا من رحم الله. قولي لي هذا الراجل اللي انت باغا تتزوجي به على سنة الله ورسوله، اللي انت كتبحثي عليه ان شاء الله، شحال بغيتي يكون في عمره؟ انت عندك 40، هو شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ خاص يكون من 40 الفوق حتى 53 عام maximum. ما سمعتكش. من 40 حتى ل 53. من 40 تالين؟ حتى ل 53، 53. من 40 حتى ل 53، من 40 حتى 53، واخا. وعندك وشنا هي المواصفات دابا انت السناء ملي كتكوني جالسة مع، دابا انت ساكنة بوحدك؟ اه. واخا، ملي كتكوني كدوري بوحدك بحال الجنيه في ديك الدار وغادا جاية غادا جايه، اكيد كتخايلي بعض المرات داك الراجل اللي انت كتمناه يكون في الحياة ديالك. اه. كيفاش كتخيليه، المواصفات؟ راجل عادي، المهم يكون مزيان يعني يكون معقول ومزيان وما يكونش تيكمي. اول شيء يعني ماشي مشكلة في الزين، المشكلة في العقل، في العقل. ما العقل؟ يعني يكون مثبت، ما يكونش شلاهبي. اه صافي، هذه اللي كاينه. ما عندكش مشكل راسي يكون غليظ، يكون قصير، يكون طويل، ما كاينش مشكل، كيف ما طلع له. كما كان، شوفوا كل الاحساس. يعني اللي طلعته مشيتي قلتي لي ما بغيتوش غنهبطك. ولا نشوف الاحساس، راه الكيمياء كتشوف الاحساس، يعني واحد كتشوف من هضرته كتعرفو، ما بقاتش في الجمال، ما الجمال ما كيدومش. وفي نظري انا الراجل خايب حسن. علاش؟ كيفاش ما عندهم علاش يحسدوني. هكاك باش ما كاينه اللي تشوف فيه. شوفي انا. هكاك، واخا. معانا سناء عندها 40 سنة وبغات شي ولد الناس على سنة الله ورسوله يكون من 40 ل 53. قولي لي، ما عندكش مشكل في المغرب، يكون في المغرب؟ لا، ما عنديش مشكل يكون في المغرب، المهم يكون رجل بمعنى الكلمه. معناه رجل، شنو هي بالنسبة لك انت رجل؟ يقد على المسؤولية وعلى المراة. يحترمني ويقد على المسؤوليه. واخا، خير ان شاء الله. واخا، الا كان شي ولد ناس هنا في عمره من 40 ل 53 سنة يكتب لي انا اللي مهتم بسناء وبغاها على سنة الله ورسوله وعقلو نقي مزيان وعقلو نقي من بزاف ديال التخربيق اللي كدور ديال المكبوتات في العقول ديال عباد الله، فهمتي؟ فهمتيني ياك؟ سمعتيني؟ وباغا تزوج، انت طالع هنا باغا تزوج، ما كتقلبش على شي حاجة اخرى. اللي هذا هو الاصل البرنامج، كنبغيو نزوجوا الناس ماشي نصيفطهم شي حاجة اخرى. الا بغيتي هاد السيدة على سنة الرسول كتب لي انا نطلعك. يلا نشوفوا هاد التعليقات، نشوفوا هاد السيد قال لي انا طلع اخويا بن سوسو، هذا سميتو بن سوسو، طلع سيدي، اطلع اخويا اطلع. ما جاوبتيش ضربك تران. نشوفوا شي واحد اخر. ما عندي ما ندير لك، فيكم الفهامات بزاف. قلنا لك طلع هي طلع، يكون ضروري من 40 لفوق. انا ما بغيتوش يكون صغار مني، ويلي. ها؟ ما يكونش صغار مني، ويلي. وديك ويلي لاش؟ حيت انا ما نبغيش راجل صغار مني. طلع اخويا. شوف هاد السيد تا هو قال لك انا. يلا نشوفوا شي واحد اخر. حميد طلع اخويا. ماشي تا هو نشدو هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير واخا الكاميرا ديالك. ها شديتك، شديت يا وليدي. bloque. ها هي غطلع لكم من الفوق. bloqué bloqué. علاش؟ يلا. لا حيت بغى يدير دابا سميتو دريس وحشمان، فيه الحشمة ديال سوسن. انت راك سميتك دريس اصاحبي، راه اللي سماك النهار الاول راه سماك باش تكون خشن وتكون حرش وتكون راجل. ماشي كتخبى. مازال طلعت بنت وتفلات وضحكات ودارت شي حركة ماشي هي هذيك وما كاين باس، فهمتي؟ تطلع ما جاتش معاك اصاحبي. طلع اخويا، شوفوا هاد مراد هذا تا هو قال لك انا نشوفوا كاع هاد صحاب انا نطلعوهم، ماشي مشكل. طلع اخويا ياسير، يعني اللي قالوا انا ونشوفوا. السلام خويا ياسير. السلام عليكم. الكاميرا بس خويا؟ سؤال، تاخذ واحد سوري مقيم في المانيا؟ تبغي سوري؟ انا سوري، ايه. وبين خنشوشك. سي فقيه، طليقي كان سوري. خلص، معناته ما بده. لا لا، ما قلتش، انا قلت لك طليقي كان. لا خلص، اذا هيك لا لا، ما لا، في لا، داعي لا، تفتح لا. كاميرا يا شيخ. كاميرا انت ما راسك قاصح، السوريين أنا بفتح كاميرا، ما بخاف. قاصح. يلا دير افتح كاميرا. كاميرا، افتح كاميرا، شو خايف انا؟ وكنعرفوا السوريين راسهم رطب وانت قاصح. لك يا اخي ما عم تنفتح، افتح كاميرا. وافتحها صاحبي. لا فتحت. راجل منور تبارك الله. السلام زعما عليكم. الا مشيتي فلتي هذا الراجل ضربك train. السلام عليكم. السلام عليكم. انت فين مشيتي؟ فين مشيتي؟ ما عم بتقول ما بدها سوري. وانت جلس اصاحبي، لا، انت الارزاق بيد الله، انت ما ما سمعتنيش بعدا شنو قلت. قلت لك انا كنت هي زوجة قالت سوري. طليقها كان سوري، مالك مقروص؟ سوري. مالك ما مرتاحش؟ من حمص. حمص، تعرف حمص؟ وانا كنت في حمص، كنت جلست فيها كمان، جلست فيها حتى هي، جلست فيها 6 شهور. عادي يا اخي، عادي جدا. الان حنا في هذا البرنامج نتعايش مع الجميع ونتعارف مع الجميع، وليس هناك شعره من ما كاينش فرق، يعني كلنا عرب. الانحياز الى بلد ما او الى فرقه ما، نحن امه واحده. واعتصم تعالى قلنا في القران الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. انا ما عندي فرق لا ما بين جزائري ولا مغربي ولا طالياني ولا سويسري ولا ليبي ولا سوري ولا عراقي ولا فلسطيني. لا فرق بين هذا وذاك الا بالتقوى. راه تلقاه ابن بلدي، ابن جلدتي، مغربي، وتلقاه من السفهاء الكبار وما اكثرهم، وتلقاه مثلا مغربي تلقاه من اطيب ما خلق. فالله خلق وفرق، كاين الصالح وكاين الطالح منذ ان خلق الله البشريه. فلهذا مرحبا بك اخي. حبيبي، انا بتشرف طلعت معك، والله بتشرفت كثير. الشرف لي، الشرف لي يا اخي الحبيب، شرف لي. شكرا لشعب أنت المغرب كله. عجبتك الاخت؟ انا من المانيا، مقيم في المانيا. وهضره العفريت عجباتك؟ الله يستر عليها. اي الله يستر عليها. حبيبي يا حاج. انت فايت مزوج؟ انا ايه، متزوج كنت. كنت متزوج، عندك شي ولاد؟ عندي 4 على الله. اشنو سميتك؟ كيف؟ اسمك؟ اسمي ياسر. ياسر، ياسر، كم عمرك؟ مواليد 72. ها؟ 72، مواليد 72. ما نعرفش نحسب. والله انا ما بحسب انا. أنا الرقم ما لك الرقم ما بيهمني. عمرك. العمر عمرك كم؟ رقم. عمرك، سنك؟ العمر رقم، ما بعرف والله. اوه. والله. غريب. العمر رقم، مواليد 72. شحال اخوتي عنده؟ مكلخ انا في ال maths، كون كنت نعرف كرة. والله العظيم ما بعرف. هنا كوراني كنحسب في كوراني comptable ولا كل شي حاجه. بحياة هالآية ما بحسب الرقم. 53، 53. ممكن. 53، 52، 53 سنه. ممكن آه. 53 سنه، 53 سنه، خير ان شاء الله، العمر كله ان شاء الله يا حبيبي يا يا حاج. ياسر. حبيبي. 53 سنه، مزيان العمر. كيف؟ ايه، مزيان العمر. قول لي يا ياسر. اه حبيبي. زوجتك الاولى من اي بلد كانت؟ سورية وتاج راسي، ام اولادي. انت رجل محترم جدا، يعني تلقى الانسان يحترم حتى ال ex ديالو ويتكلم عليها صح. طبعا. وما يحترم ويظل يحترمها ولو بعد طلاقه. انت رجل تاج طيب راسي. وانت على راسي. ام اولادي. ما شاء الله عليك. لا، يا ريت كاع الناس يطلقوا يكون على شاكلتك. الحمد لله، الله لا يحط الفراق بين حدا. يا ربي امين. ياسر 53 سنة، زوجتك سورية كانت قبل. في المانيا عندك الاوراق ولا الجنسية؟ لا، عندي اوراق، انا من 20 سنة بألمانيا. فين في المانيا؟ في المدينة بيليفيلد. ها؟ مدينة اسمها بيليفيلد. بينيفيلد؟ بيليفيلد. بينيفيلد. قريبة على هانوفر يعني، ايه. قريبه. بيليفيلد. قريبه من اي مدينة معروفه؟ يعني فرانكفورت، كولون؟ لا، بعيدة، فرانكفورت بعيدة كثير، 300 برلين؟ كيلومتر. قريبه من مدينة برلين؟ كبيرة، مدينة كبيرة اسمها هي Kreis ويستفالن، يعني بمنطقة اسمها بيليفيلد. والله ما عمري ما سمعتها. مشيت لالمانيا ومشيت بزاف طيب، المدن. هانوفر، بتعرف هانوفر يا حاج؟ انا صليت اماما بالناس بالتراويح في مدينة برلين. في برلين ب 350 كيلومتر بعيدة عني. في مسجد السلام، لا تعرف مسجد السلام؟ صحيح، بعرفه طبعا. صليت بالناس التراويح. ما شاء الله عليك. وكان يعني والله تبارك والله. الله، يعني ناس كثر ما شاء الله، جمهور. والله العظيم لو تعرف انا من ايامت متابعك وبقعد هيك بس بتفرج على الكلام تبعك وعلى بس ابتسامتك وعلى نظارتك يوم اللي بتحطها هيك، بتعجبني كثير يعني والله. مش طالع على قبل هذا. لا، حلو حلو، ما شاء الله عليك، الله يوفقك بدنياك وبصلاتك وبأمانك وبآخرتك، وادعي لنا وترحم على موتانا. لا، انا اسالك الدعاء، ان تدعو لي. انا اسالك انت الدعاء، لان انتم الشام، بلد الشام. الله انتم الله. يعني هذه الارض المباركه، ودعاؤكم ان شاء الله مقبول ومستجاب. انا بالنسبه لي والله على طول بدعي لك وبقول الله يوفقك وما شاء الله عليك، وبقعد بالساعة والساعتين بتفرج عليك. يا رب يا رب. اي والله، الحمد لله حبيبي، الله يوفقك. وفين مشيتي سنة؟ ما سمعتك والله. انت فين مشيتي؟ الكاميرا اللي مشات. مو ليها. خويا ياسر، عجبتك الاخت؟ ان شاء الله، باذن الله. انت تعالى. هي قول لها الو، وهي تقول لك الو الو بابا اي، وقول لها وتتواصل معها. إن شاء تسولها الله. شروطها، هي تسولك شنو هي شروطها. إن شاء الله. شروطك. بإذن الله. وتتفاهمتوا، ما نزيدكم غير الخير. تفضل، انا حبيبي. هنا انا اتوسطكم او اتوسطكم بعصاتي، وانا ان شاء الله تعالى اللي غلطنا قلب لي راسه. تفضل. هذه بتعرف شو اسمها؟ هي مو عصايه، هي اسمها لطاشه، لطاشه. لطاشه، لطش فيك الراس ديالك. يلا تفضل. حبيبي يا حبيبي، السلام عليكم. ايه ويلي، قالك بسلامه. انت شو هاد الزمر هذا؟ بعد الحمد لله جات منه. وانت تشوف، ها راه ما طلعش على قبلي، راه طلع على قبلك قال لك. ياك؟ ايه، راه بغا يسلم عليك ويشوفك. خير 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 ان شاء الله. واخ معانا الاخت سناء، ساكنة في ايطاليا وعندها الجنسية ديال الطاليان، وهي بنت المحمديه، ما عندها حتى شي بليه، كتصلي مرة مرة، وبغات شي ولد ناس من 40 ل 53. شكون اللي مهتم بسناء يكتب انا، يكون فين ما كان، يكون غير راجل معقول وباغي المعقول، يكون ولد الناس ومخلق ومربي. اللي مهتم بسناء يكتب انا. اللي مهتم بسناء يكتب لي انا، راه انا. نشوفوا القلب هنايا، نشوفوا التعليقات. انا نشوفوا اللي عنده من 40 لفوق، اللي قل من 40 بلا ما يصيفط، اللي قل من 40. التي نشوفوا هذا قال لك انا بغيتها، تبغيك لك ان شاء الله. ماشي، بلاتي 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 بلاتي. طلع اخويا. اخويا السلام عليكم. عندوش connexion هذا تا هو. نشوفوا شي واحد اخر هنايا اللي مهتم بسناء يكتب لي انا، يكون من 40 عام للفوق، يكون شي راجل معقول من 40 عام للفوق. طلع اخويا. يا حليلي. ناري يطلع لك فنان فنان. السلام عليكم. ناري حجيب. السلام ستار عليكم. لايف. فنان بن ناصر. وسيم بوميا. قيس. بن ناصر فنان بن ناصر. دير كاميرا اخويا، دير كاميرا. مرحبا مرحبا، هاني معاك. ترى صدق ستار لايت. كيفاش ستار لايت؟ انا باش نتفاهم سي الفقيه. السلام عليكم. انت جابك الفنان، انت بخشي ليا في ديك بلاتي بلاتي، خليني نشرح ليك. تشرح ليا؟ اعطيني الوقت نشرح ليك. اش دابا غتشرح؟ الوالدة مسكينه، الوالدة مسكينة يلاه توفات، وهذا هذا اللي في الصورة اللي شفتو راه الوالد. اها الله يرحمه. بغيت نزوجو والله، الا بغيت، والله الا بغيت نزوجو. فينا؟ واحد شوية غادي يجي، دابا ما كاينش، واحد شوية غادي يجي. راه هو هذاك اللي في التصويره، راه سميتو، راه مازال كيدير ال compte ديالك؟ 56 كيدير سنة. ال compte ديالك؟ اش كيدير ال compte ديالك عنده؟ حيت هو ما عندوش مع لا، هادشي ديال هذا سميتو ال compte غير ديالو. اش كيدير ال compte ال compte ديالو الوالد. عنده؟ ايوا حيت هو ما عندوش مع هادشي. شكون اللي حداك؟ الخيال ديالك شكون اللي حداك؟ دور كاميرا، ياك؟ دور كاميرا ليه؟ دور. عندي المدام ديالي والبنت ديالي، ها باش ندورهم باش يطيح لك ال live. لا المدام ما تبينهاش. لا البنت والبنت. لا المدام ما تبينهاش، الله يرحم الوالدين. لا كان شي شيطان تما جالس كيوسوس لك اللي بغينا نشوفو. اما المدام اخويا، ها البنت ديال، ها البنت كتقرا، ها البنت كتقرا. الله يصلح حالك، الله يصلح حالك، الله يصلح حالك يا ربي. ودير تايجي المهم الوالد سي الفقيه. ويجي. دير تيجي الوالد ويجي. شوفي نشوفوا شي واحد اخر. ودابا انت طالع وداير التصويره ديال طالع الحاجيب. يتزوج باه، تنتزوج انا باغا نتزوج بات انا بصح، انا با ميته مسكينه، امي الله يرحمها ماتت، وبات انا باغا نتزوج بات، تنتزوج وتا باه. نتزوج با انا، عاد نتزوج با انا باغي نتزوج با. واخا الوالدة كتفرجي فيا، ولكن راه هو كيقولها لي ديما سرقه. لا تا انا باغا نتزوج با، تنتزوج راه ديما بعدا. كيقولها لي الوالد سرقه، كيقول لي عافاك وزوج باك، لا بغيتي الرضا زوج باك. شحال عنده من عام؟ باقي عاطي العين تبارك الله، باقي صغير. وديما كيقول لي دابا انت ودي كتزوج الناس وزوج باك. ايوا انا فرشتك. اي. يلا نشوفوا هذا الراجل اللي قال لك انا بغيتها، طلع تبغيك الفحال ان شاء الله. زيد اخويا طلع، نشوفوا هذا واش عنده ال connexion ولا ما عندوش. نشوفوا هذا قال لك ما عندوش connexion. نشوفوا شي واحد اخر اللي بغى. سناء عندها 40 عام، طالعه في 19 عام، وبغات شي ولد الناس من 40 عام للفوق. واحدة قالت لي هبطها، خدات الوقت بزاف. هبطني، لا بغيتي تهبطني. انا كنديروا المحاولات، 3 المحاولات. عندي 40 عام ما تلقاش ليا الراجل دغيا. لا كاين 40 عام هما اللي كاينين فينا، 40 عام هما اللي باغيين، هما اللي ولاو 40 عام باغيين الصغيورات، غيبغيوني انا. 40 عام ولاو هما اللي ولاو موجودين. بلاتي نشوفوا هذا السيد قال لي انا. طلع اخويا المهدي، نشوفوا هذا المهدي هذا. معنا سناء عندها 40 سنة، ساكنة في الطاليان، عندها الجنسية ديال الطاليان، وباغا تزوج بشي راجل يكون فيه ما كان، في الشرق، في الغرب، في الجنوب، في الشمال، يكون عا راجل. طلع اخويا سعد، يكون عا راجل. يلا صدمنا. السلام عليكم. دير الكاميرا. ويلكم. السلام عليكم خويا سعد. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. فين ساكن اخويا؟ انا ساكن في هولندا. ورينا هولندا من الشرجم. هادي دارو. اه. ديالك هادي؟ داري اه. وريني هولندا من الشرجم، اش كتورينا يا في المعد؟ الظلام. وريني هولندا من الشرجم، وريني بلاكه صفراء، خرج الزنقة وريني بلاكه صفراء. انا نخرج الطوموبيل ديالي كاع. وريني البلاكه، وريني بلاكه صفراء فيها NL. ما تسنى صاحبي مالك. لا لا زيد قول لي شي جملة بالهولندية. تسنى. هاد النوع كيكون عميق ديال الكاسكو نعطيه ضاربينا. شوف شحال ضاربينا يا سيدي، ضاربين شحال ضاربينا، شوف شحال ضاربين. شتا كطيح. حاج ما عرفت مالو سخفان الفقيه. تسكتي انتي. طيح طيح طيح. هبط هبط. NL NL NL. هبط هبط لتحت شوية. لا لا سير ديك NL صافي معلم. وريني الشارع شوف راه تقدر تكون بلا، تقدر تكون الطوموبيل ديال هولندا واقفة في، لا لا هولندا هولندا. رجع رجع للدار، رجع للدار صافي. هولندا رجع للدار، رجع يضربك البرد. ما تنكذبش عليك اصاحبي. لا ماشي قضية التاكد ولا كذبتي، حنا باش نتاكدوا قالوا بلى ولكن ليطمئن قلبي. هذا هو الشيء اللي كاين، حنا ماشي كذبناك حاشا. لا راجل تبارك الله قلت لكم كذبوك. عرفتي شحال ضاربينا، شحال ضاربينا. طواف الوداع، طواف الافاضة، الصفا والمروة، رمي الجمرات، درتي كاع جلس جلس اصاحبي ودير داك، دير دوك انت حيت بالطوفات على وديك وريح. نوضتي حيت انت نوضتيني قلتي لي وضرتي بينا بزاف. قلنا لك ورينا هولندا من الشرجم، ما قلناش لك دينا ورينا المواعين، ورينا الكوزينة، ورينا الوينه الكحله. واش تا تحمقني ولا اش داكشي؟ واش فايتك تزوجتي ولا لا؟ جوج د المرات. كيتعاود الصوت اخويا، حيد داك المصيبة لا désactiver داك البلوتوث ودير ال infrarouge، خدم معنا ال infrarouge الله يعفو. يباك. الو حويل حويل حويل. دابا كتسمعني؟ الو كتسمعني؟ انا كنسمعك كنسمعك، تسمعني؟ كنسمعك. قول لي فين تزوجتي؟ جوج د المرات. ها؟ جوج مرات. جوج مرات، جوج مرات تزوجت، جوج مرات. انا الثالثة، انا الثالثة. درتي لهم ولا درتي لهم؟ انا ما درت والو، انا هما اللي داروا بجوج، هما اللي داروا. بلا ما نهضر لك في هذاك الشيء، في التفاصيل، بلا ما ندويش، ما بغيتش ندوي، ما بغيتش ندوي. لا التفاصيل انا التفاصيل لا انت ما بغيتيش تهضر، انا كيهموني التفاصيل. حنا ما قلناش لك عاود لينا شنو هو وقع بالضبط، ولكن خصنا نعرفوا يعني الخطوط العريضة. علاش هاد السيد جوج عيالات ما بقاوش طلقوا معاه؟ يعني كاين شي حاجة، عاود لينا شنو، اعطينا المفيد. الاولى كنت كنمشي معاها في الزنقة وكنت كتهضر مع الرجال، كتقول السلام لاباس اهلا بخير لاباس، وكتهضر مع الرجال. انا ما كيعجبنيش. مرتي تهضر مع الرجال. اها. وتنعيا ما نقولها ليها، كنعيا ما نقولها ليها وما تتبغيش. وفاش كيجيو العيالات عندها للدار تقول لي خرج، تنبقى جالس برا شي 2 سوايع ولا 3 السوايع في الزنقة، تنخرج ندخلش للدار. والثانية؟ الثانية بغات غا اوروبا، بغات غا اوروبا. كنت عندك واحد الكحبه كديرها بحال ضربات لك la carte mère. واش ياك ما مقطوع من شي بليه؟ لا لا، ما مقطوع ما حتى شي حاجة. واخا. والمرة الثانية مالها؟ صافي ما تعجبنيش استاذ ندوي. لا ما قلتلكش عاود لي اسرارك معاها، شتي كدير معاها. حنا قلنا غير مالها، علاش طلقتي؟ ما كانتش كتثق فيا بزاف وكانت كتجسس عليا وكت الثانية الاولى كتهضر مع العيالات والثانية ما كتثقش فيك. انت شكون زعما؟ انت هي كامل زعما، انت ما درتي والو. انا قتلتيني بالعصابه، انا ما تزوجت بك ما والو، وما كرهتش دابا نطير نخلقك من هنا. قتلتيني بالعصابه. عاد مرة جلست معاك، شحال تزوجت معاك؟ شحال بقات معاك الاولى؟ الاولى عام والثانية عامين. الاولى عام والثانية عامين، وراه ما طولوا معاك. اما انا شوية جبتي الفقصه. قول لي هاد السيدة باغيها ولا ما باغيهاش؟ هادي مزيانه، كتبان لي انسانه زوينة، ولكن هي ما يلاه هضر معاها، قول السلام عليكم، انا هنا الوسط، انا المحرم ديالكم الوسط، وكهضر وراعي، انا راه هنا. سير. السلام اختي، لاباس؟ الحمد لله لاباس اخويا. السلام. كتكمي؟ تنكمي اختي. اش كتكمي؟ تكمي كارو. صافي صافي سي سير. شرب. كنت مزيان. انا دابا عندي 48 عام. مزيان. شحال انت في هولندا؟ بزاف. 28 عام. بزاف. هاد الزمر علاه. عميق والله، عميق بالله. وانت بغيتي تجي لطاليان ولا بغيتي مرتك تجي حداك في هولندا ولا شنو؟ ما كرهتش تجي عندي لهولندا. عندك الدار؟ انت ما فيك ما يتنقل ولا؟ لا، انا عندي الدار، انا مستقر هنايا، عندي كلشي يعني. دار شاريها؟ ها؟ الدار ديالك شاريها؟ ديالي. هذا زعما الشيشة تلاقي تزوجي بيه، راه بان ليا مترنن، راه دغيا يدي الله هذا. خصني بالي بيه. راه داكشي اللي خالعني شفتو ما عرفت مالو. كيهضر وهاكي في سكرات الموت طالعه، هذا قديم على الغرض ديالو. انا هكا داير اختي. ورينا الدار كي داير، ورينا الدار، ورينا الدار. لا ما بقاتش في الدار، الدار ماشي مشكل، الدار ما بقاتش في الدار. انت لا ما بقاتش في الدار، بقاتنا حنا في الدار، نديو تاعنا نورتوه بالتعصيب. قول لي نعم، شنو الشروط ديالك على هاد السيدة؟ واش كان عندك شي شروط قولها باش هي تسمعك، لا كانت قابله وبيا مرحبا. قول. الشروط ديالي هي تجي لعندي لهنايا، تعيش معايا هنايا ان شاء الله، الا بغات. ان شاء الله. انا ما عنديش مشكل في الانتقال، ولكن حيت زعما نجي لتمايا ما عنديش مشكل، غير حيت انا هنا خدامه، يعني الا جيت عندك تما انا ما كنهضرش الهولندية. تقراي تعلمي، ما حتى حاجة ما صعيبة. يعني ما غاديش نقدر نخدم directement. تعلمي حتى حاجة ما صعيبة. سميتك؟ سناء. انا سميتي سعد. سعد، تشرفي. متشرفين اختي راحل. شكرا. هذا الراجل هذا راه علام، هذا الراجل هذا والله حتى عرفتي راه دخلتي فيه واحد، عرفتي انا دخل فيا الشك. لا في واحد، خويا ماشي شي حاجة خايبة، ماشي شي حاجة خايبة، غير بالعكس راه في واحد الهدوء. هدوء. ما شاء الله، هادئ، عجبتيني بزاف والله. بارك الله فيك، الله يكبر بك. ظريف وهادئ وزعما ينعل بو الدنيا. اه. الله يكبر بك، انت راك ظريف، انت نشوفك. انا ضنيف، انا ضنيف ماشي ظريف، ضنيف. لا ظريف ظريف. منين من المغرب اخويا، منين؟ انا اه. لا هو انا الاصل ديالي دمازيغ، ولكن خالق زايد في كازا وكابر في كازا، خالق زايد في كازا، ولكن الاصل ديالي امازيغ. بلاتي بلاتي، الله يحفظك، قبل ما تكمل قول لهاد الناس قول لهم 46,000 في ال live هما ويلا 2 المليون قول لهم يكبسوا اخو الله يحفظك هضره، قول لهم بالهدوء، قول لهم كبسوا باش تبداو كبسوا، وقول لهم بارطاجيو. سير. اكيد، فضلا ليس امرا، يكبسوا لك اكيد. الله على كلام كي داير، شو كيفاش سرحهم خطير. اما ما صار المليون دابا ديال التكليف. ما شاء الله عليك، شو الكلام زوين وحلو وتبارك الله تيدوز. دابا اللي ما عمرو يكبس غيكبس في وجهك. يلا كمل، شنو الشروط ما ديالك؟ سولناش شنو خدام خويا، شنو خدام؟ تخدم بعدا. انا كندير technique auto، technique auto، كندير بحال مهندس ديال الطوموبيلات ديال hybride، داكشي ديال hybride. إيه، اش قلتي يا فقيه؟ ارتحيتي؟ دابا انت هو قال لك شروطه، قلتي شروطك. اه، هو قال الشروط ديالو يعني نمشي لهولندا. كنهضر معاك الشريف. اه. راك طيحتي فيها النقطة، واش قلتي ليها شروطك؟ سمعتهم؟ انا قلت لها تجي لعندي لهنايا، هادو هما الشروط ديالي، ما عنديش شي شروط، انا simple. ياك ما ها. ياك ما سلو؟ لا حاشا، غير شعبان هذا صاحبي، شعبان هذا. حيت بان لي داك الشيء ثقيل عندك باش كتوصل الفكرة وباش كتهضر، بحال داك الشيء ديال ال science-fiction. انا هكا داير. هادشي راه انت هكا. انا هكا داير، خليقة ديال الله. الا كنتي انت هكا ديال الله. لا كان هكا داير زوين، يعجبني هكا داير. كنت الياس المالكي شي حاجة اخرى، اتاي وسليلو حاجة اخرى. اش داكشي طبيعي ياك؟ ما انت شوف. والله واحد انقصيها المصيبة، انقصي، حيدي داك، ديري mute. حيت راه غير حيت صونع عليا la famille، بغيتي ندير mute، اسمح لي. يلا دير. والله الا صحابني غا شي سبع دايس عنزني، والله دقيالي عنزني، كيصحابني شي سبع دايس كيجري، والله الا عنزني. قول لي ليا اشنو الشروط ديالك انتيا عليه هو؟ شكرا شكرا. انا قلت لك غير يكون ولد الناس، يكون معقول، يكون ما كيدير لا ها ولا هذاك. حسب ليا ديالو، بغيت نعرف واش هو هكا ولا، حيت هو قال لك كان. لا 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 هو عفا عليه الله. لا لا هو هكا. واش فهمتي؟ ان شاء الله. انا بالي هو هكا، ياك تا هكا ياك، هذه كلمة الاخرى، يعني كلمة الاخرى انت هكا. انا هكا. وشنا هي الشروط ديال؟ قولي لي الشروط، هو قال شروطه. انا قلت ليه انا ما عنديش مشكل، قلت لي انا ما عنديش مشكل نجي لهولندا، غير هو يعرف بانني انا غنجي لهولندا خصني نبدا من جديد معاه. ماشي مشكل، عادي عادي، ما عنديش مشكل. هذا. يعني دابا انت الا مشيتي لهولندا خصك تبداي من ال zéro. ها معاه من ال zéro حيت ما كنعرفش الهولنديه. وراه هذا الراجل هذا والله لا خلاك خرجتي تخدمي، غيديرك بحال التريه في الدار وغيسد عليك وغيبقى يجيب لك الحاجة الزوينة وما غيخليك تخرجي وما غيسمع حتى واحد يشوفك في الزنقة. هذا ما غاديش خصك معاه حتى خير. ما كيشوف. نخدمش، ما تخلينيش نخدم، ما تخليني نخدم ولا ما تخلينيش نخدم؟ الا بغيتي تخدمي خدمي، ما بغيتيش ما تخدميش ما تخدميش. صافي جالس. انت شو هاد الزمر هذاك؟ ترى لا اله الا الله بصح. عندها الحرية ديالها، ما هي حره، ما نقدرش نحيد ليها. تحيدهاش. تكون حره. اش تحيد لها؟ ما نحيدلهاش الحرية ديالها، الحرية ديالها هي الاولى. وكمل الجملة، تحيد ليها وسكتي، بحال لو قلتي فويل للمصلين وسكتي، ما كملتيش الايه. وكمل، راه كل واحد وانا نيته مفلسه. بحال شي حمامه الا سجنتيها ودرتيها في قفص ما تخليهاش تطير، بحال هكا ما تستطيعش الحرية ديالها. وبحال داك الشكل هذيك الشيء اللي غندير ليها انا، ما بغيتش ندير ليها انا هكاك، بالعكس خصني نعطيها الحرية ديالها. بغات تخدم تخدم، ما بغاتش تخدم ما تخدمش. دابا انت هي انت هو دابا هي عجباتك؟ اكيد. هزي ديك ما شاء الله. هزي ديك ما شاء الله. شو باش يهز؟ باش يهز يديه خاصو طراكس باش يهزو ليه يديه، باش يهز يديه خدا ساعة د المكانة باش يهز يديه، باش يدير هو دغيا شي شحال ديال الوقت خدا لينا. تهز هو وياها، راه قلنا لك غا هز يديك، راه هي جزء من المئة من الثانية باش كتهز يديك، انت بقيتي بزاف ديال الوقت. اقسم بالله. اقسم بالله. ان اقول الحق. ان اقول الحق. ولا شيء غير الحق. ولا شيء غير الحق. أنني سأكون وفيا لهاته المرأة و مخلصا أقول حرف العطف ومخلصا. أنا قلت لك قول هو، ما أنت مخلصا قلتيها أنت، ما قلتهاش أنا. عاود من وراي، أعيد ما أقول، ما قلتلكش زيد، أنت زدتي. أقسم بالله. أقسم بالله. أن أقول الحق. أن أقول الحق. ولا شيء. ولا شيء. غير الحق. بين اليمنى، بين يديك في كاميرا. غير الحق. أن أكون مخلصا. أن أكون مخلصا. وفيا. وفيا. لهذه المرأة. لهذه المرأة. وألا أتركها جائعة. جائعة. بدون زاد. بدون زاد. وأن أتهلى فيها. وأن أتهلى فيها. وأن أكرمها. وأن أكرمها. وأن أحصنها. وأن أحصنها. وأن أعطرها. أعطرها. وأن أكون قلبا وقالبا معها. وأن أكون قلبا وقالبا معها. الله أكبر. الله أكبر. يا ربي يا رب. شو باش يهبط يدي، شحال الوقت يدير باش يهبط يدي؟ ردوا البال، ردوا البال، شحال الوقت باش يهبط يدي؟ خصو بزاف، خصو ساعة المكانة و60 ثانية. مصيبة كحلة مع هذا الراجل هذا. ولكن صراحة تي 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 تيدوز كيدوز مقبول. الله يحفظك. تقدر تدوزو، والله حتى كتقدر تدوزو مقبول. ولكن ما خصنيش نهضر انا، الهضرة ما خصنيش نقولها انا، خصها تقولها يعني المعنية بالامر. اش بان لك اختي في هذا الراجل؟ أنا يعني ما عنديش مشكل في هولندا في داك الشيء، غير هو بغيت نتعرف عليه باش نشوفو واش في الحقيقة هكا. اكيد. نقول لك واحد القضية، ما كنبغيش نحلف بالله وما كنبغيش نطيح في الحلف، ولكن وكان ما كنبغيش نحلف لان الله تعالى واحفظوا ايمانكم، الانسان يحاول ما كان ما يحلفش، ولكن انا هنا غنحلف ونقول لك اقسم بالله الذي لا اله غيره، حتى هذا الراجل لا ما شفتيش منه الخير ما تشوفيش منه الشر. شكرا اخويا. امنا بالله. انا شوف منين نحلف، راه شوف ملي كيدوز الفيليل بيني وبين شي واحد، انا بيني وبينه داز الفيليل، وانا ما كيدوش انا ما كيدوش ليا الفيليل غير هكاك، مادام داز الفيليل الا وراه كاين هذا الراجل، راجل طيب، راجل محترم، وراجل غادي يخليك غادي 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 قال داك سميتو هذاك اللي قال لهم غنخلي كاع البنات يغيروا منك، وا الكاويني هوا الميمه سميتو هذاك غافولي، هذا غيخلي كاع البنات يغيروا منك. عقلي فين قلت لك؟ ها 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 بلاتي، ها باش تعقلي لها، الحيط بعيد عليا. يا ربي نتمناو ان شاء الله خير. عندك اختي شي زويف؟ انا لا انا اي تا هي ولات بحالو، تا هي تقلات بحالو، مصيبة والله الا ولات بحالو. سيري جيبي، سيري جيبي، جيبي دغيا. بلاتي وجيبي وبلاتي ندور الكاميرا حتى غادا نوض. حشما. برافو باش ما داك سميتو عليه. شكرا استاذ، شكرا، الله يكبر بك. والله يتطيرني هذا الراجل هذا النهار. يا ربي، ويا ربي صبرني في هذا اللقاء ديال هذا اليوم وصافي. شكرا، شكرا على القلوبه، شكرا. هز يديك، شي حد يدير وقت باش يهز يديك. انا ولا هو؟ حتى هو. بجوجكم، بجوجكم. هز يديك، هز يديك. انايا. بجوجكم. حتى هي تقالت هاد الزمره، حتى هي قبيلة كنتي خفيفة. وتنتعرفوا غتزوجني دابا فيه باللايفو الحاج. وما انا كنت غنأمل في سورة الفاتحة، غنقراوها كتزوج، باش الزواج شنو هو الزواج؟ والسورة الفاتحة كتزوج. لا. هي حنا كنصليو 5 المرات في النهار، 5 العيالات كنتزوجوهم في النهار. راه سورة الفاتحة غير كنقراوها باش هذا اللقاء إن شاء الله يبارك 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 إن شاء الله. ربي يبارك لكم باش أنكم تمشيو في طريق الحلال، ما تمشيوش شي حاجة أخرى. إن شاء الله يا رب. يلا هزوا معنا يديكم وانتم امنوا، تقراو الفاتحة وانتم امنوا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.